Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube Création Khawla. Donc aujourd'hui je vais vous parler d'un sujet très touchant. اليوم احنا نهضر لكم على les enfants de la lune. Donc على بالي بلي la plupart de vous راكم سامعين بهم بيا على هذه la maladie. Donc نقسموا هذه la vidéo en deux parties. Donc la première partie ان شاء الله نهضر لكم ان شاء الله على هذه la maladie كيفاش جات وعلاش etc. وفي لا دوزيام بارتي ان شاء الله نهضر لكم على كيفاش نديرو باش نعاونو هادو لي زونفون دو لا لون. دونك اون كومونس بار لا مالادي. دونك هذه لا مالادي نعيطوا لها سكون ابيل اون عرب جفاف الجلد المصطبغ. سي اون مالادي جينيتيك غار. هذا مرض وراثي نادر فوالا، وهو جينيرالمون سي لو ريزولتا تاع زواج الاقارب. دونك واش معناتها هذا المرض؟ دونك هما كاين هادو لي زونفون دو لا لون، دونك مساكن ما يقدروش يخرجوا في النهار، ما يخرجوا غير في الليل. ما بوركوا علاش؟ باسكو ما يحملوش الضوء ولو سوليل فوالا. دونك وهما مساكن لو فيت اللي يتعرضوا للاشعه فوق البنفسجيه لي ريون يو في، واش يصرى لهم مساكن؟ يصرى لهم دي برولور دي روجور، دي فوا يلحق حتى الكونسير دو لا بو. عافاكم الله. دونك مالوروزمون ما كاش هذا لا مالادي ما فيهاش علاج. دونك الحاجه اللي يقدروا يديروها هي سبيان الوقايه هي الحاجه الاولى، باسكو ما كاش علاج لهذا المرض. دونك واش يوصوهم لي ميدسان؟ يوصوهم الحاجه الاولى سي ديفيتي ليكسبوزيسيون اون ريون يو في. الحاجه الاولى ما يتقربوش كاع من الاشعه الفوق البنفسجيه. ils peuvent sortir pendant la journée mais à condition لازم يكونوا عندهم لي كاسك انتي يو في، لازمهم لي كريم لي بوماد بوكو دو شوز. دونك كاين واحد لاسوسياسيون واسمها لاسوسياسيون سعاده. دونك هذه لاسوسياسيون سعاده هما لو بوت تاعهم بيان لوبجيكتيف تاعهم يعاونوا لي زونفون. دونك واش دارت هذه لاسوسياسيون؟ دونك دارت اون اوبيراسيون. دونك هذه لوبيراسيون واسمها ان بوشون ايغال ان سورير. واش معناتها ان بوشون ايغال ان سورير؟ دونك لاسوسياسيون هذه كيفاش دارت؟ تفاهمت مع واحد الشركه تاع ريسيكلاج تاع الرسكاله فوالا. واش يديروا؟ يبيعوا لهم لي بوشون. دونك لي بوشون تاع الجو ولا تاع الماء ولا، وهذوك الدراهم اللي يعطوها لهم هذيك الشركه واش يديروهم بهم؟ يعاونوا بهم لي زونفون دو لا لون، وهكذاك يقدروا يشروا لهم بهم لي كاسك. باسكو باش تعرفوا هذو لي كاسك ماهمش رخاص، هذو لي كاسك غاليين. دونك حنا واش لازم نديرو؟ دونك سي سامبل ساهله مهله. دونك الفو كوليكتي اي تريي لي بوشون. واش معناتها؟ لموا لي بوشون، لموهم عندكم لي بوشون، قعدنا لي بوشون تاع الماء ولا تاع الجو، ومن بعد كت باغ اكزومبل ديروا الجون وحدهم، الغوز وحدهم، الغوج وحدهم، ومن بعد كت الفو كونتاكتي هادو لي بينيفول. كيفاش درت باغ اكزومبل انايا كيفاش درت مع لي زيلاف تاعي؟ كيفاش درنا؟ دونك كاين واحد لا باج في اون باج سور فيسبوك واسمها لي كوليكتور دو بونور. دونك هذه لا باج واش دايرين دي جروب هكا. باغ اكزومبل انا جابيت بليده، دونك هادو يبحثوك باغ اكزومبل كوليكتور دو بونور ابليدا. انا الحاجه الاولى نكونتاكتيهم نقول لهم فوالا انا عندي باغ اكزومبل اون كونتيتي كبيره، كيفاش ندير؟ هما تو سامبلومون شي تيديروا هما يديبلاسيو ويجوا يدو هذوك لي بوشون، وهكذا تكونوا ان شاء الله تعاونتوا هذو لي زونفون دو لا لون. الحاجه الاولى دونك تعاونوهم وتربحوا الاجر ان شاء الله، والحاجه الدوزيام هما المليحه للبيئه. باسكو على بالكم كيما على بالكم بلاستيك ولو بوشون هادو قاعدين يطولوا باش يتحلوا. دونك حنا واش نديرو؟ ان بتي جيست، نرفدوهم ونغسلوهم ونعطوهم لهم، وان شاء الله هكذا نكونوا عاوناهم باذن الله.